حلوة؟ لك أهلين يا قطعة، طمنيني شو بحبشتي من السوق؟ يي يا أبو عبدو، يي يي يي، السوق السوق بخوف والناس كلها صايرة ذئاب. ليش ما بتعرفي إنه عايشين بوادي الذئاب؟ ثواني وبننتقل على الشوط الثاني. كمان انتي. شفت ال 40,000 يلي بعت لي اياهم؟ لا شفت علي بابا وال 40 حرامي طاروا ما. اي حطيت فوقهم 20,000. لا لا لحظة لحظة لحظة، 19,735. عادي فدا صرمايتك، لك فدا الخلخال اللي برجلك. بعت لك بعت لك؟ لا يا روحي لا، فداك انت ابو عبدو. ليش انا كرمال مين جايبه هالثياب؟